السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لكل عشاق المناظر الطبيعية وخاصة المناظر الطبيعية البحرية. النهاردة إن شاء الله جاي لكم برسم موجة بحر مرتفعة ومرتفعة جدا كمان إن شاء الله. الجزء اللي على اليمين ده هو هيكون موضوع اهتمامنا خلال ال20 دقيقة اللي احنا هنقضيها مع بعض. شباب هنتكلم في كل شيء بالتفصيل، ولكن بداية نصلي ونسلم ونبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة للعالمين. بنبدأ مع بعض كالعادة. بذكركم بوضع لايك أسفل الفيديو دعما لنا كي نستمر، واشتراك في القناة لو حضرتك أول مرة تزورنا في القناة. يسعدني اشتراك حضرتك في القناة وتفعيلك لزر الجرس حتى يصلك كل جديد. دي الألوان الأساسية اللي بنبدأ بيها الشغل بتاعنا أو بنرسم بيها كل المناظر الطبيعية بتاعتنا واحدة واحدة، خطوة خطوة. وللمبتدئين ألوان أكريليك مصنعة في المنزل. كل الناس اللي موجودة على القناة تعلم جيدا كيفية تصنيع الألوان الأكريليك في المنزل، وأنا دائما أذكر هذا في كل فيديوهاتي حتى تعم الفائدة على الجميع. البداية مع اللون الموف الجميل اللي حضراتكم شفتوه ده. بيتكون من ايه؟ بيتكون من احمر وازرق كميتين تقريبا قد بعض مع سنة ابيض، بيديك اللون الموف الجميل اللي بدأنا بيه ده. وبعد كده بنبدأ نزود الابيض والازرق يديني لون سماوي بيختلط مع اللون الموف. في الفيديو ده انا بشتغل حاجتين بشكل مختلف عن الفيديوهات السابقة. بنشتغل السماء بشكل مختلف خالص، وبنكون السماء والسحاب جزء جزء، والاجزاء دي كلها بتترابط مع بعضها. ركز معايا في الكلام ده، وركزي ايضا يا فنانة، لان الكلام ده مهم جدا للناس اللي بتشتغل بايدها في البيت وبترسم، وللناس اللي هي بتتابع لمتعة المشاهدة. شباب ركز دائما وتابعوا دائما حتى تتعلموا وتستفيدوا وتستمتعوا بالفيديو. دايما عينك على حركة الفرشة وازاي انا ماسك الفرشة بالايد. طريقة الامساك بالفرشة دي لوحدها بتيجي بتبقى مهارة وخبرة كونك تمسك الفرشة بهذا الشكل. فدي يعني نتاج شغل كتير جدا. وايضا عينك دايما مع حركة الفرشة عينك على الباليتة، لان بحاول اظهر لك الالوان وخلط الالوان والدرجات الناتجة اللي انت بتشتغل بيها علشان الامور تبقى واضحة كلها امامك. طبعا على يمين الشاشة بنبدأ بهذا الشكل. في كل جزئية بتبدأ تزود سنة أبيض بحيث إنك أنت بتحصل على درجات مختلفة ومتباينة كثيرة من الألوان. واحدة واحدة بنزود الأزرق أهو، وزودنا عليه سنة أبيض بدأ يديني درجة لون سماوي. ببدأ أخلطها مع بس مختلفة عن الألوان اللي حواليها. ركز كده في كل مرة بزود كده، بفتح أو أزود الإضاءة وأزود اللون الأبيض هكذا. أو زودت أبيض. كل ما بقترب طبيعي جدا في المناظر الطبيعية وفي رسم السماء من خط الأفق، السماء لونها بيكون أكثر إضاءة. لاحظ لم تبدو لك أي تكتلات سحاب حتى الآن إلا البسيط أو البعيد، لكن مهارتك هنا في إنك كل جزئية بتضعها على اللوحة بتدمجها مع الأجزاء اللي حولها. ركز كده في الجزئية دي، شوف إزاي تندمج مع الحواف اللي حولها. زودت ابيض هنا اهو. في تزويدتك للابيض بيديك درجة لون فاتحة شوية، فلما بتدخل مع على خلفية غامقة يقوم تصنع بنفسها بشكل غير مباشر كتلة سحاب بعيدة. ركز بنزود الاضاءة عند خط الافق اهو واحدة واحدة. وشوف بقى السحاب هنرسمه ازاي في خطوتين اتنين. ادي الخطوة الاولى الابيض، وباخد منه على الاجناب هكذا، وابعد شوية على اليمين واخد واحدة كمان. اظهر التكتلات السحاب بهذا الشكل، والاضاءة بتكون اعلى قمة السحابة هكذا. بالشكل ده احنا انتهينا من رسم السماء. تخيل انت كده رسمت السماء بطريقة سهلة جدا. ظهرنا فيها سحابة او اتنين الكتل بتاعتهم، والباقي كله غيوم رايحة في بعضها. شوف بقى هنا الازرق وسنة احمر بدأ يديني موف غامق. موف غامق لان ما زودتش ابيض. تمام. وباخد كده عند خط الافق. لاحظ زودت الاحمر اهو وعليه سنة ازرق بدأ يديني درجة موف غامق قوي. اخد خط الافق. عايزك تجر خط الافق بهذا الشكل، عايزك تسحب خط الافق بهذا الشكل، عايزك ترسم خط الافق
بهذا الشكل، تكون ايدك مستوية، فرشة مستوية، فرشة جاهزة مسطحة هكذا. بنزود على اللون نفسه سنة اصفر، بدأ يقلب باخضر، درجة من درجات اللون الاخضر، مفيش مشكلة ابدا. وانا نازل لاسفل، كل ما انزل لاسفل هبدأ ازود اللون الازرق مع الابيض، وتبدأ بالشكل ده يتكون معاك لون مياه البحر. لاحظ الازرق لما دخل بدأ يكسر اللون الاخضر، فبدأ يعطيك درجة لون تركواز. هنا جنب او هنا اسفل الصخور درجة اللون هتبدأ تفتح، بمعنى ايه؟ هتكون اللون الازرق واضح، ازرق بابيض. لاحظ كده اهو ابيض، وببدأ اطلع لفوق تدريجيا، وايدي تبقى خفيفة على الفرشة، ضغطة ايدك على الفرشة تبقى خفيفة. ركز، شوف هنا سنة اخضر بسيطة قوي بالقرب كده من المبنى المرتفع. وزي ما بقول لك وقلت لك، تركيزنا كله في هذا الفيديو هيكون على الصخور اللي هي جهة اليمين والموجة المرتفعة. يعني انا مش ههتم برسم البيت والصخور اللي هي على اليسار. الجزء التركواز اللي فيه سنة اخضر جهة في المنطقة اللي في النص دي كده، انت حضرتك شايفه لون من لون المية مسطح، لكن في الحقيقة دي موجة مرتفعة، في الحقيقة دي هتبقى موجة مرتفعة. ركز، بنملأ هكذا. شوف ازاي بتنوع في درجات الالوان. شوف هنا درجات الموف هتبدأ تدخل هنا اهو، بدأت تزود الموف. طب الموف ده جاي منين؟ احمر مع قليل من الازرق، بتضيف ليه سنة ابيض، يبدأ يديك الموف الفاتح الجميل ده. ركز، يبقى هنا مياه البحر اخذت درجات كتيرة جدا. المنطقة دي يا شباب، المنطقة دي انت تشوفها كده تحس ان هي مياه مسطحة عادية جدا، لكن في الحقيقة ده الجزء المرتفع من الموجة اللي احنا هنرسمها. الموجة دي مرتفعة حوالي 2 متر، ما يقرب من 2 متر. اخر حبة مية في الموجة دي لأعلى تصل اكثر من 2 متر. ازاي؟ ده اللي احنا هنشوفه مع بعض. ركز، شوف انا بجيب لون ايه، اصفر وازرق واحمر. اعطاني درجة موف، برضو درجة موف غامقة كده. ليه؟ هلون بقى الصخور دي. وهي في صخور موف اقول لك اصبر، دي البداية، ده لون مبدئي. والموف بكسره بابيض اهو زي ما حضراتكم شايفين، فبدأ يديني يعني عاطيني على برتقالي بموف. عايز اجيب درجة لون اسود من نفس اللون ده، احمر اهو، درجة اللون الغامق من نفس اللون ده اهو، زودت الاحمر والازرق وحطيت عليه سنة اصفر بسيطة جدا، بدأ يديني درجة اللون الغامق علشان اشكل كل قطعة حجر او كل قطعة صخرة لوحدها. شوف الاسود بيجي ازاي، شوف الغامق بيجي ازاي. هنا ده لون اسود قوي، شوف ده غامق قوي اهو، من نفس اللون، خلي بالك من نفس اللون. لذلك الاحمرار موجود فيه بالرغم انه درجة غامقة جدا. يبقى هنا انا بقنعك وبأكد لك انك تقدر تجيب جميع درجات الالوان من هذه الالوان الاربعة. هذا اللون لما زودنا عليه حبة اصفر بدأ يدينا الوان درجة من درجات اللون الاخضر بس الغامق قوي الزيتي. وبنملأ بهذه الطريقة حول المنزل كل المساحات الخضراء، خلف المنزل وامام المنزل وفوق الصخور. وزي ما بأكد لحضراتكم، موضوع المنزل او البيت والصخور المرتفعة ده مش مجالنا النهاردة، ولكن هو عنصر بيكمل معانا اللوحة. فتركيزنا اكثر هيكون على الموجة المرتفعة. عايز اقول لحضراتكم في الاثناء دي ازاي بتكون اللون الاسود. اللون الاسود عبارة عن يجي منين؟ يجي من الاحمر والازرق، كميتين قد بعض تماما، ونقط وسنة اصفر قليل جدا من الاصفر، يقلب لك هذا اللون لاسود. وجرب وقول لي. بنملأ الصخور هكذا بلون اصفر جملي. اللون الاصفر الجملي ده جاء منين؟ جاء من احمر واصفر عطاك برتقالي مع سنة ازرق بسيطة. بقول لك تكوينات الالوان ازاي تجيبها اهو. وبنملأ المنزل هكذا السقف
والضوء من جهة اليمين، فالشمال في المنزل او جهة اليسار في المنزل الواجهة اليسار واخده لون رصاصي غامق كده هكذا. نكاد ننتقل للصخور اللي هي جهة اليمين اهو. انا كده قربت لك الكاميرا اهو علشان تتعلم معايا ازاي هنرسم الصخور مبدئيا، وبعد كده الموجة المرتفعة اللي هي بتصطدم في هذه الصخور. نفس اللون اللي بدأنا بيه وملينا بيه الصخور بنضيف عليه سنة ابيض قليلة، يعني ده مش ابيض صريح، وهأكد لك الكلام ده ان ده مش لون ابيض صريح، ده اللون اللي انت شغال بيه لون الارضية لون الصخور، ولكن ضفنا عليه قليل من الابيض. بعمل ايه؟ بنعطي الضوء اللي على كل حجر من اعلى هكذا، وبنظهر التضلعات والبروز اللي في الحجارة من خلال الإضاءة. المفروض ان فيه موجة مرتفعة بتصطدم بهذه الحجارة، فالحجارة دي او الصخور دي عليها مية، طرطشة مية مع ضوء الشمس، فبيبقى فيه لمعة في الصخور. لاحظ دي تاني درجة إضاءة في الصخور، يبقى كده زودنا الأبيض تاني، يبقى الدرجة اللي احنا بدأنا بيها ما كانتش أبيض فعلا أهو، ودي نفسها مش أبيض صريح، لا اللون ضفنا عليه أبيض، كل مرة بتزود الأبيض. أما أوصل لدرجة اللون الأبيض الصريحة هقول لك هي دي. لاحظ، تعلم، شوف بعينيك. الخطوط البسيطة اللي انت بتحطها على واجهة كل حجر او كل صخرة دي بتديك الاماكن البارزة في الصخرة اللي المفروض المية جاية عليها مبللة بالماء وعليها ضوء شمس بتظهر بهذا الشكل. وطبعا اتعلمنا اللون الاسود نكونه ازاي، بحيث ان احنا بنملأ بيه الفراغات اللي بين كل حجر والاخر هكذا. وقلنا الاسود بيجي من احمر وازرق كميتين قد بعض مع قليل جدا من الاصفر. بوضح لحضراتكم كل شيء بالتفصيل. هنا وصلنا لدرجة اللون الابيض الصريح، عشان حضرتك تسأل نفسك امال اللي كان الدرجة اللي كانت قبلها واللي قبلها ما كانتش ابيض؟ ايوه ما كانتش ابيض، كان لون الحجر بنضيف عليه قليل من الابيض لحد ما بتزود الضوء قوي في الاماكن الاكثر اضاءة. تعال للموجة المرتفعة، انت شايف اللون التركواز ده مسطح، ولكن الان هنخليه مرتفع لاعلى بالفرشة المستديرة ال5 ملي. خلي بالك بنبدأ نجسم الموجة من اعلى. الموجة جهة اليسار مرتفعة، ولكن الجزء اللي ناحية الصخور بتلف وتنزل، وهي بتلف وتنزل اصطدمت بكمية الحجارة دي فارتفعت الماء، طرطشت الماء لأعلى لأكثر من 2 زي ما قلت لك. شاهد بعينيك وركز، دي الموجة، دي حافة الموجة، وأعلى منطقة في الموجة في الجزء المرتفع الشفاف اللي الضوء بيضرب فيه من الخلف. فالموجة لما بتاخد ارتفاعها كده مثلا الارتفاع متر ولا حاجة بتبدأ تلف، وهي بتلف من جهة اليمين اصطدمت بالحجارة زي ما قلت لك، وبينتج عليه ان المية بترتد مرة اخرى فترتفع لأعلى بالطرطشة دي. الارتداد ده هنرسمه ازاي؟ ده اللي انا بتكلم فيه حاليا. ركز وهقرب لك الكاميرا اكتر وهتستمتع باللمسة. عندي ايوه قربت لك الكاميرا زي ما قلت لك اهو. شوف بقى انت هنا بترسم شكل الموجة والخط اللي هي واخداه عادي جدا بالفرشة كده، وتبدأ طرطشة المية تظهر حوالين هذا الخط. ففي مناطق هنا ضربات ايدك ضعيفة جدا يا دوبك بتديك طرطشة خفيفة، فبيبان لون المية لون غامق مش ابيض صريح. شايف هنا انت بترسم شكل الموجة، شكل دفعة المية اللي طالعة الاعلى، هي واخدة الكيرف ده
فبتزود اللون الابيض اللي بيديك شكل الموجة، لكن الطرطشة اللي على الحواف بيكون ابيض ايضا، ولكن ضربات فرشة ضعيفة وبعيدة عن بعضها، عاملة لك زي شبكة كده. شوف بزود الابيض قوي فين، والمية بتبقى متماسكة مع بعضها فين، في الجزء اللي بيرسم لك شكل الموجة اللي هو الكيرف والدوران والانحناء ده. اما الطرطشة نفسها المية الغير متماسكة عطيها لك شكل شبكة كده، فبتكون الشبكة دي او الطرطشة دي او الرذاذ ده بيجي ازاي؟ هي نفس الفرشة ونفس الابيض، ولكن ضربات ايدك بتكون خفيفة وبعيدة عن بعضها. اكتمل شكل الموجة، الشكل النهائي للموجة بهذا الشكل، مع اصطدام الموجة في الصخور ارتدت المياه لأعلى بالطريقة دي، فأعطتنا الشكل الرائع الجميل ده. فبتزود الأبيض في المنطقة اللي هي فيها المية متماسكة مع بعضها وهي بترتفع لأعلى، وبتخف ضربات ايدك في المناطق اللي هي بعيدة بيظهر فيها زي رذاذ. تعالى هنا في الجانب الآخر الأمامي هيحصل اندفاع للموجة خلف الصخور أيضا، فبتبدأ تظهر هذا الاندفاع بهذا الشكل. لاحظ وشوف بتشتغل بالفرشة ازاي. والحجارة دي زي ما قلت لك مبللة بالماء، لأن المية مرتدة عليها فواخدة اللمعة مع ضربة الشمس وضوء الشمس عليها وسقوط الشمس عليها، واخدة هذه اللمعة. بهزة كده وزبزبة في ايدك كده بيديك زجزاج في المية وأمواج متلاحقة بس صغيرة أمام الصخرة. سنة الأسود اللي هنرسمها هنا هتدي لك حرف الموجة مرتفع، ركز فيه ولاحظه. لاحظ كده، شايف انت كده بتشتغل بشكل مسطح، امواج واندفاع للمياه، فده ده في حد ذاته عطالك مساحة او مسافة بعيدة بين الشاطئ والصخور. سنة الاسود اللي احنا عملناها دي عشان تديني جزء مرتفع من المياه، ومش هسيبه كده اهو، بظهر الجزء المرتفع والاسود ده بنخفه سنة، لان ده عتمة اسفل المية الضوء مش وصل لها. قلت لك ان موضوعنا في هذا الفيديو هو الموجة دي، انا عايز الجميع يشتغلها ويرسمها. شوف ازاي تنشئ طبقة من المياه بتتحرك جهة الشاطئ هكذا بكل سهولة. حبيت اوصل لحضراتكم المعلومة واسلط الضوء على هذا الجزء الهام في اللوحة، او الجزء الاصعب عند الكثير من المبتدئين. حد يقول لي مساحة السماء ليه بدأت بدرجات ألوان غامقة؟ جاء وقت الإجابة على هذا السؤال، لأن عامل حساب طرطشة المية مع ضوء الشمس هتاخد لون أبيض شديد، فعشان كده عطيت خلفية السماء غامقة شوية. نكاد ننتهي كده من الموجة بتاعتنا. أما الجزء المتبقي فهو استكمال فقط لمين؟ للوحة مش أكتر. الضوء على واجهة المنزل من جهة اليمين اهو، بترسم المنزل زي ما اتعلمناه في جميع الفيديوهات السابقة بكل بساطة، ولكن الدروس المستفادة او الدرس المستفاد الاكبر هنا في رسمك لاندفاع المية واصطدامها بالصخور. لو حضرتك للآن لا تعلم كيفية تصنيع الألوان الأكريليك في المنزل، رجاء من حضرتك علشان الاستفادة تعم، اكتب في التعليقات وأنا أبعت لك رابط هذا الفيديو، أرد عليك مباشرة علشان تتعلم وتستفيد.
كانت رحلة بسيطة لمدة 20 دقيقة، أتمنى أن كنتوا تكونوا استمتعتوا بيها واستفدتوا أيضا. بتستكمل اللوحة بتاعتك بهذا الشكل بكل بساطة. لوحة جميلة وسهلة وبسيطة ومنظر بحري وفيها معلومات كتيرة جدا. لو حضرتك متابع أصيل أو متابع للقناة أو متابع جديد للقناة وتحمل لنا في قلبك شيئا من الود، ضع لايك الآن، ضع إعجاب الآن، اشترك في القناة الآن وفعل جرس الإشعارات حتى يصلك الفيديو التالي. مزيد من الفيديوهات موجودة على القناة. أتمنى من حضرتك لو أنت أول مرة تزورنا تتابع تلك الفيديوهات. شغل البيت بأي كيفية وبأي شكل. أنت اشتغلت الصعب وهو موجة البحر، فالباقي كله سهل جدا. أتمنى أن يكون الفيديو والمعلومة وصلت لحضراتكم بشكل سهل وبسيط. أشوفكم على خير. انتبهوا لشاشة النهاية، هتجد فيها فيديو هام جدا وجميل. اضغط على شاشة النهاية واستمر في القناة. أشوفكم على خير. أخوكم محمد عبده من جمهورية مصر العربية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.